رؤيا الفن تقدم قصيدة طرق الجبل، كلمات وأداء الشاعر عطية بن عايش الثبيتي. يا ونتي ليت بويا حي يا اسمع يوم نادي واسمع كلامه ليا من نهزه مني يا عطية واقول لبيه يا اللي جعلني حذوة مواطيه يا ليت صار والشمس حية خمسين عام تذكر صورته بالعين راعي وعيش في هيبته والراس يقدح بالحماية أبويا اللي يشوش الراس يوم الناس تقريه للسمعة انت صال العليا وكف حاتمية يقدر الضيف والعاني وجار البيت يحميه ما يوم قال وغلط مجور ما يرضى الخير وصيته دايم ناب الوفا والحق نعطيه ونعامل الناس بالحسنى وبعلوم النقية وليا خذينا ومن زالنا في لغب مربوع فالدار العليا لكن موت فجعنا والقدار ما للبشر فيه حيلة شرم جناب عن يوم المنية يا بوي ضاع الكلام اللي من أول كنت تحكيه كلام حكمة قصص تاريخ ترويها علي ومزوح بين الشيوخ وقف رده يوم ترويه وفلان قال وفلان يقول واليوم عفنا كثير من السوالف ما لنا فيه والنفس
نفس ما عادت أقبل لا كثير ولا شوايا. وبيوتنا الأولى لجيتها البيبان تنعيه وتقول يا ليت كما عيد الضحية يزورنا في السنة مرة نحقق بالنظر فيه وشوف دار غاشا الحزن وبيوت خالية. يا الله يلي جميع الخلق تسجد له وترجيه ثبت لا سلم من دينه ومن هو نبيه. ويا الله يا خالقه يا رب فالفردوس تاويه واجعل حياته ما